في ايه يا عبد الله؟ ولا حاجه، ده عيال سيس دخلوا الحاره وخدوا واجبهم. تعالوا يا رجاله تعال. خش يا عم الحاج، خش يكش ينفع بس. الرجاله دي بتشتغل وكل واحد فيهم هياخد 50 جنيه. 50 جنيه؟ 50 جنيه يا عم الحاج؟ ايه يا رجاله دي مش اصول. انا متربي في الحي وفاهم ايه يا جدعان. عبد الله اشتغلوا يا رجاله. تهدى شويه بقى يا عبد الله، ما تخنقنيش. اهدى ايه يا عم الحاج؟ الرجاله اللي تشتغل في اليوم لازم تتغير تاني يوم، احنا مش عايزين اي حد يعرف احنا بنعمل ايه. تصدق وتامن بالله هتودينا في داهيه. يا سلام على دماغك، اهو ده اللي مطمني. يلا ايه يا عم الحاج؟ ايدك على 200 جنيه مصاريف نسريه. نسريه؟ ادي النسريات بتاعتك دي. ولا نسريه ادي النسريات اهو. اتفضل فلوس نسريه. احنا بقى دلوقتي هنبدا شغل. اتكل انت على الله وانا اي قلق هديك رن. يا عم ما تقلقش من اي حاجه. يلا يا عم، عاجبك الحر اللي احنا فيه ده؟ يلا يا عم ما تقلقش من اي حاجه، انا عايزك تديني رنه كده وتفرحني. هرنلك يا سيدي. يلا اتكل على الله. يعني تمام الحياه تمام؟ الحياه تمام، واقفل الباب وراك. هنقفل الباب ورايا. بص بالراحه يا رجاله كده. بالهدوء.